والصراحة ما تشوهوش بينا، حيت تاهلنا غير الدور الموالي، ماشي دينا Coupe d'Afrique باش تبقاو خارجين في الشارع وفي الاحياء الشعبيه، واللي عنده شي كورنيش كيخرج فيه طي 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 طي. اش عندكم اصاحبي؟ الجزائر تاهلت، مصر تاهلت، عملوا شي حاجة في البلاد ديالهم؟ ما عملوش. ولهذا اذا كنتي انت مغربي وكتفتخر بالبلاد ديالك وكتفتخر بالمنتخب ديالك بهاد الانجازات اللي كيعدل، وما تشوهش براسك الخاوه ديالي. انت يلاه لاعب ثلاثة بارديدوس وخارج في الشارع كتكلاكسوني، واش شني كتبغي دابا تصنع؟ واش كتبغي تركب على الموجه ولا شنية؟ واش فاهم؟ دابا الناس اللي كتعرف في الكره ما راضياش حتى على ديك الاداء اللي كيلعبوا به الملاعبيه. ما عساك انتينا صافي غير غلبوا 3-0 خارج طيط طيط طيط. والشريف راه بغينا المنتخب المغربي اللي كان في الشوط الاولي، هذاك هو اللي بغيناه يلعب في جميع المباريات، لا في كاس العالم ولا في كاس افريقيا ولا في اي مناسبة عالمية في الكره. واش فهمتوا؟ ماشي تبقاو خارجين نتوما طيط طيط طيط. شنو هاد الشوهه هادي اصاحبي؟ انا نخلي لكم واحد اللقطه، واحد الفيديو من الكورنيش مدينة مارتيل. وصلوني بزاف الفيديو ثاني من جميع المدن المغربيه، ولكن ما هذيك الفئة هذيك الله يهديها وصافي، يعني ما كتعرفش في الكره، خارجه تيت تيت، والنساء والعائلات خارجين تيت، اخرى خارجه القزيبه ديالها من الشارج بالابريسه الطونوبيل. اش عندكم اصاحبي؟ على جهل وصلنا له. وعيوا راسكم اصاحبي. واحد عاود قال لي باش تعرف بنادم ما مسوقش، واحد قال لي شمن ساعة لاعبين المنتخب؟ هذه دوزتها، ولكن السؤال الثاني اللي طرح عليا وقف لي عقلي، قال لي مع اللاعبين؟ قلت له مع الجزائر، وخليته على داك اليد هذاك، ما قلتلوش لاعبين مع زامبيا ولا شي حاجة. علاش؟ صافي اخر كيعرف غير غلبو، خرج حيا، عمل الشغف برا، طرطق بنكالات، عمل كذا. الله يهديكم اصاحبي، بلا شوهه بزاف.